خوتي السلام عليكم ومرحبا بكم معنا. اليوم رايحين نديروا دراسه حاله، رايحين نشوفوا كيفاش تشري سياره على يد لابنك ايبيزا بيكانتو. حنا خدينا كمثال سياره هونداي اكسون، رايحين نشوفوا كيفاش تشريو على يد البنكه، شحال تبدل لكم لابنك، شحال تخلصوا كل شهر، وشحال تمدوا نتوما مع الاول من جيبكم. كل هذه الاسئله رايحين نجاوبوا عليها. وخدينا في التجربه تاعنا دو تيب دو بنك، البنوك الكلاسيكيه اللي يتعاملوا بلي طو دانتيري اللي كاين من بكري كما في بلادنا، لا بيانا، لا بادر، لا بيديال، سي بي ا. وخدينا البنوك الاسلاميه اللي كما يقولوا يمولوا حسب الشريعه الاسلاميه. راح نشوفوا اسكو كاين فرق بيناتهم، اسكو كي تشري طوموبيل من عند بنك كلاسيك راح تكون خير ولا ماشي خير من بنك اسلاميك. راح نحاولوا نجاوبوا على الاسئله هادو كامل من خلال الجدول هذا. وخدينا في المثال تاعنا حبيبنا عمار اللي هو ان جون بير دو فامي في عمره 40 سنه، يخلص 50,000 دينار جزائري. حبيبنا عمار حب يشري سياره هونداي اكسون اللي تعمل سمتها 177 مليون، سخف عليها، قال لك نولي كي الناس ندي ولادي يحوسون نخرجهم بعد الفطور نديهم للبحر في الصيف، دونك حاب نشريها على يد البنكه. عمار راح يتوجه لربعه بنوك باش يدير لا سيميلاسيون دو كريدي. راح يروح لزوج بنوك كلاسيكيه، لا بيانا لا بنك ناسيونال دالجيري واللي هي بنك كلاسيكي تاع الدوله وطني، وراح يروح لا تراست بنك واللي هي بنك كلاسيكي يتعامل حتى هو بلي طو دانتيري مي بريفي. وخدينا كمثال في ما يخص البنوك الاسلاميه كل من البركه بنك والسلام بنك، والنتيجه راح تكون يعني فريمون مدهشه. عمار مخو راح يحبس لانه ما نفسدلكمش الفيديو، تفرجوه حتى الاخر مي فريمون حتى نتوما رايحين تحيروا، لانه يعني كاين حوايج ما نعرفوهمش على التمويل الاسلامي والتمويل الكلاسيكي، الفرق اللي كاين بيناتهم بالك لو غران بوبليك ما يعرفوش. بيان سور حبيبنا عمار كي يروح لي بنك راح يدير لا سيميلاسيون بلي ميم دوني، راح يمدلهم نفس سعر السياره اللي هو 1,777,700 دينار، راح يمدلهم لو ميم يعني صالير 50,000 دينار جزائري، راح يمدلهم يعني باللي حاب يتحصل على اقصى مده اللي هي 60 موا يعني 5 سنين، وراح يمدلهم تاني السن تاعو قال في عمري 40 سنه باش هما يجاوبوه، والنتيجه راح نكتبوها من خلال هذا الطابلو. دونك لو بري تاع السياره بريميرمون 1,777,700 دينار، ولو سالير 50,000 دينار جزائري. دونك جو في فير لا ميم شوز مع لي 4 بنك الاخرين. فوالا بيان سور عمار حبيبنا الى بروفيتي من لا بروموسيون اللي دارها في رمضان وين سعر لاكسون هبط ل 177 مليون. الى كومونيكي تو الديتاي لي بنك في ربعه نفسه، وقال لهم يا خويا مدوا لي نتوما لا سيميلاسيون. بالنسبه لا بيانا راح تمولوا بمبلغ يقدر ب 707,400 دينار يعني 70 مليون. وكي تعود السياره تعمل 177 ولا بنك تمدلك 70 مليون و700 الف، صافي لو كليون يزيد من عنده 1,070,300 دينار يعني 107 ملايين. اون بورسونتاج صافي دير باللي لا بنك راح تمد من عندها 39.79 ولو كليون 60.21%. دونك لا بنك سيغتامون تمد اقل من الزبون اللي هو يمد 60% كامله من سعر السياره، وراح يخلص كل شهر كاقساط شهريه مونسياليتي 14,600 دينار جزائري، راح يخلصها على مده قصوى اللي ذكرناها 60 شهر 5 سنين يعني، باش يلقى روحه حبيبنا عمار ابري 5 مخلص مبلغ اجمالي توتال 894,000 دينار، يعني سلفت له لا بنك 70 مليون و700، لقى روحه مخلص 89 مليون و400. دونك خلص مبلغ يعني اون ديفيرونس تاع 186,600 دينار يعني 26.39% خلصها اون بلوس. صافي دير لا بنك سلفت له 70 مليون، هو رجع 89 مليون يعني 18 مليون و600 كامله خلصها زايده على مده 5 سنين، دونك 26% بارابور للمبلغ اللي اقترضوا من عند البيانا عمار. نروحوا درك لدوزيام بنك كلاسيك اللي هي لا تراست بنك. لا تراست بنك تمولوا بمبلغ يقدر ب 666,803 دينار يعني ابري 66 مليون واش. دونك عمار راح يزيد من عنده 177 مليون، نقصوا منها 66 مليون باش يزيد من عنده عمار لو كليون يعني بالنسب لا بنك راح تخلص
37,51%. ولو كليون راح يخلص من عنده 62,49%. يعني راك تشوف في النتيجه 62 كامله بالمية راح تكون من عند حبيبنا عمار، يعني 111 مليون كامله، و66 مليون برك راح تمدها له لا تراست بنك. كي تمد لك لا بنك تراست 66 مليون راح تخلصها نتايا بلي مونسياليتي كل شهر 15,000 دينار جزائري على مدة اون دوري تاع 60 موا، مثل ما هو الحال في البنك الأول. وراح يلقى روحه عمار مخلص بعد 5 سنين ان توتال دو 900,000 دينار، فوالا 90 مليون. يعني كاينه اون ديفيرونس اونتر المبلغ اللي اقترضوا ورجعوا تقدر ب 233,197 دينار. Et en pourcentage, ça veut dire خلص حبيبنا عمار en plus 34,98% كاملة بارابور المبلغ اللي تحصل عليه. دونك تحصل على 66 مليون رجعها 90 مليون بعد 5 سنين. نفوتوا درك للبنوك الإسلامية. عمار كي شاف النتيجة تاع البنوك الكلاسيكية قال لك يا خويا الطوموبيل تعمل 177 مليون، هما يمدوا لي غير 39% وهنايا 37%، اون بليس نخلص 34% بلو شار و 26% بلو شار. خلينا نروح للبنوك الاسلاميه بالك النتيجه راح تكون مختلفه. بالنسبه للبركه بنك قالت له البركه بنك اذا كان الطوموبيل اللي حاب تشريها نتايا تعمل 177 مليون وانت تخلص 5 ملايين، انا نمد لك المبلغ 675,859,94 دينار. وكي تعود الطوموبيل تعمل 177 والبنك تمد لك 67، صافو دير لو كليون عمار يزيد من عنده 1,101,840,06 اي اون بورسونتاج كالعاده باش نفهموا مليح. صافو دير لا بنك البركه تمد من عندها 38,02% ولو كليون يمد من عنده 61,98%. وباش تفينونسيك البركه بنك المبلغ اللي يقدر به 67 مليون لازم انت عليك تخلصها على مده 5 سنين 15,000 دينار جزائري كوم mensualité pour une durée de 60 mois. Donc 15,000 دينار فوا 60 mois راح يلقى روحه حبيبنا عمار مخلص بعد 60 شهر مبلغ إجمالي يقدر ب 90 مليون سنتيم 900,000 دينار. دونك كاينة اون ديفيرونس تاع 22 مليون اكزاكتومون، يعني 224,140,06 دينار. اي اون بورسونتاج ça veut dire خلص عمار اون بلوس 33,16%. البركة بنك ما تختلفش بزاف على كل من تراست بنك والبيانا، حتى هي تاخذ بالتقريب يعني بريسك لا ميم شوز 33% اكثر من السعر اللي تحصلت عليه انت 67 مليون ترجعها 90 مليون، يعني 22 مليون كامله زايده. عمار بدا يتقلق، قال لك يا خويا بقات لي غير بنك السلام، نروح لبنك السلام نزيد ندير لا سيميلاسيون بنفس المعطيات، ان شاء الله النتيجه راح تكون مختلفه. دونك بنك السلام كي عطاه هو مبلغ سيارة و50,000 دينار جزائري ولاج اكسيتيرا، قال له انا نمولك المبلغ التالي 647,769 دينار. يعني الزبون راح يمد من عنده عمار لو كليون 1,129,931 دينار. Et en pourcentage ça donne à peu près 36,44% من عند البنكة، والمتبقي 63,56% كاملة من عند حبيبنا عمار. سي لا ميم شوز. نواصلوا لا بنك السلام باش تمد لك المبلغ هذا 64 مليون تخلصها نتايا كل شهر لي مونسياليتي 14,866,64 دينار على مدة 5 سنين. دونك فوا 60 يكون خلص عمار 89 مليون اكزاكتومون 893,198,4 دينار. دونك كاينه اون ديفيرونس اوسي اللي تقدر ب 245,429,4 دينار اي توجور اون بورسونتاج اي توجور اون بلوس 37,89. كي نشوفوا هذه النتائج فرانشمون ما كانش فرق ابار بالك بور لا بي ان ا اللي خلصنا اون بلوس 26,39%. بور لي زوتر بانك سي لا ميم شوز. فينانسمون من عندي 39%، 38%، 37%، 36%، يعني التمويل اللي مدو عمار سي لو ميم بارابور او 4 بانك. وحتى من تمويل البنك يعني 60%، 61%، 62%، 63%. يعني ابار
لا ديفيرونس ممكن في التسميه، ولا ديفيرونس في النموذج، في المنهجيه، بالك في الاجراءات. براتيكمون بارلون كي تشوف لي شيفر سي لا ميم شوز. اي جو سوي ايطوني، انا نحير كي نلقى النتيجه نفسها ما بين بنوك كلاسيكيه وبنوك اسلاميه. نورمالمون النتيجه ما تكونش متقاربه هكذا. ان توكا انا هذا واش بان لي، يعني ما كانش فرق ما بين تمويل اسلامي وتمويل كلاسيكي في الجزائر فيما يخص السيارات. نتوما ان توكا اذا كان بانت لكم حاجه خلاف كونفيرميو معايا ولا نفيوها في لي كومونتير. وكي حبيت نفهم اكثر لقيت باللي بالنسبه للبنوك في 4 حتى من الشروط لي كونديسيون سون لي ميم. مثلا لازم لاج تاعك يكون ما يفوتش 70 سنه، الشهريه لازم تكون او مينيموم 4-5 ملايين، لا بنك ما تقدرش تفينونسي اكثر من 5 سنين يعني 60 موا، وحتى من لو طو دو سولفابيليتي هذيك نسبه المديونيه يعني اللي ما تقدرش انت تتجاوزها بارابور او مونسياليتي بارابور او سالير هي 30% بالنسبه للبنوك في 4. يعني كما حنا في الحاله تاعنا ما قدرناش نتجاوزوا 30% من الشهريه تاعنا اللي هي 15000 دينار في الحاله هذه وتاني في لي زوتر بنك. كاينه واحد النقطه تاني لفتت انتباهي بالنسبه للمعدلات لي طو. بالنسبه للبنك البيانا يصرح علنا تلقاها مكتوبه في الموقع تاعو فو بوفي فيريفي فو مام باللي ياخذ معدل فائده يقدر ب 8.25%، وهذا المعدل يولي 8% في حاله ما كنت انت ايبارنيون عندهم، يعني عندك ان ليفري على مستوى البيانا 8.25%. بالنسبه لاترست بنك يعني حتى هما كاتبينها علنا في الموقع تاعهم وكي جست ما سقسيتهم جاوبوني، ياخذوا نسبه فائده تقدر ب 10.5% كاريمون. اما فيما يخص البنوك الاسلاميه البركه بنك وسلام بنك هما ما يصرحوش يعني علنا في الموقع تاعهم ولا يذكروا معدل الفائده. اصلا في البنوك الاسلاميه ولا في التمويل الاسلامي ما نذكروش ولا ما نتكلموش على معدل فائده بل على معدل ربح اون مارج بينيفيسيار. ما يذكروش يعني اون با بوزوان داتر ان كراك في لي فينونس دابري الارقام هادو باش نفهموا باللي حتى هنا كاين معدل نسميوه كما نحبوا، وهذا المعدل راح يكون دون لي زونفيرون دو 10% كي تشوف يعني الارقام هذه. انا جي انسيستي ان بو مع لي شارجي دو كريدي باش عطاوني الارقام يعني افيك اكزاكتيتود. 10.3% بالنسبه للبركه بنك و10.5% بالنسبه للسلام بنك. عندي ريمارك سي جو بو بيرميتر يعني حسب رايي البسيط والمتواضع. داير انتم ثاني تقدروا تمدوا ارائكم وتخليهم في الكومونتير دوك نجاوبكم ونقلبوه فوروم خلاص يوتيوب. هذا عمار يخلص 5 ملايين دونك يتنحي له 15% كل شهر ممكن يفوتها، بصح انه يزيد من عنده 110 ملايين ولا 112 مليون بزاف عليها. عمار ما عندوش 112 مليون بصح مام كون جات عنده 112 مليون قال يا خويا توشا ورتا ولا ربح في اللوطو عليه الشيء هذا كامل يدير كريدي ويرهن روحه ويخلص كل شهر وتدي فيه نتايا 34%. علاه ما يروحش ديريكتومون بال 110 ملايين هذيك يشري سياره اوكازيون من السوق؟ ما على باليش انا واش تجيب لك 110 ملايين بالك ايديس اوكازيون ولا بيكانتو اوكازيون. خلي لكم لامان نتوما يعني الناس الواد كنيس وناس السوق باش تقولوا لنا واش يقدر يجيب عمار ب 110 ملايين من السوق. وباش لا بنك تسلف العمار مبلغ كامل يعني اون توتاليتي 170 مليون ولا او موان 80% 150 مليون، لانهم لي بنك كامل على ما اظن ما يفوتوش 80% كنسبه تمويل من عندهم، لازم 20% من عند الزبون كنسبه جديه. عمار باش يتحصل على اقصى يعني نسبه تمويل من عند البنك لازم يكون يخلص 14 ولا 15 مليون، بصح عمار يخلص 5 ملايين ما يخلصش 16 مليون. يعني ما على باليش انا كون جاي يدي 16 مليون بار موا وفاريها ديجا عمار عليه يدير كريدي ولا يعصر روحو عام ولا عامين يزير سنتوره ويروح يشريها بدراهم وكونطون من السوق، قادر حتى يشري ايفوك عمار. عندي تاني بتيت ريمارك فيما يخص المرابحه في الجزائر. يعني كنموذج هو لو كونسيبت تاع المرابحه سي انه لا بنك تشري سياره وتعاود تبيعها للزبون يعني افيك اون مارج وهو يخلصها باقساط كل شهر، ومع الاول يمد لها اون مارج يعني ان ابور بيرسونيل اللي مسمينو هامش الجديه. على باليش انا كيعود لو كليان يمد من عنده 70% و 80% ولا بنك تمد غير 20%. كيفاش نتايا حاب تدخلها له في عقلو الزبون بلي لا بنك شراتها
وعاود تبعتها له. سي لوجيك، اصلا هو اسمه هامش الجديه، هامش يعني اصلا في الكراس الهامش يجي صغير 3 سنتيمتر ولا 4 سنتيمتر، وهذاك المكان الاساسي اللي نكتبوا فيه يجي كبير مثلا 17 سنتيمتر. ما يجيش الهامش يعني 17 سنتيمتر والمكان اللي نكتبوا فيه هذاك 3 سنتيمتر، كيعود الهامش كبير بزاف بما لا نكتبوا في الهامش وخلاص. فوالا خوتي، كانت هذه النتيجه اللي شفناها مع بعضنا، الفرق اللي كاين ما بين انك تشري سياره بالتمويل الاسلامي ولا بقرض نورمال كلاسيكي في الجزائر. فريمون لو ريزولتا تيتونون. الهدف تاعي مي فريمون الهدف تاعي ماشي اني نكريتيكي لي بنك ولا نبين انه البنكه هذه خير من هذه، لوان دو لا. انا جست حاب نبين لكم انتم للناس اللي راهم انتريسي، بالك يطرحوا في الاسئله، حابين راهم يخموا اسكو يشريوها بالكريدي ولا لا سياره، نكونوا حنا جاوبناهم بالفيديو هذه ولا بالك بلي كومونتير تاعكم، ويتخذوا هما القرار ويلقاو يعني الاجوبه على الاسئله اللي راهم يطرحوا فيهم. وبالك تاني كاين مسؤول يعني راهو مشترك في القناه يزيد يشوف الفيديو هذه، ممكن يتحسس بلي كومونتير تاعكم ويقول بالك ندير ان برودوي ان فينونسمون اللي يتناسق مع المواطن الجزائري، يتناسق مع شهريته، يتناسق مع وضعيته الماليه، ويتناسق مع دين الاسلام في الجزائر. هذا هو لوبجيكتيف تاع لاشين يوتيوب تاعي، ندير دي فيديو انستركتيف قصار ونستفادوا منهم كامل. اذا عجبتكم لا فيديو هذه وحابين دوطر فيديو دو ميم جور يعني وين نحلل ارقام هكذا بالارقام دي ستاتستيك اكسيتيرا، ديروا لنا جيم، ديروا لنا بوس بلو، مي فريمون راني تعبت يا خاوتي، ديروا لنا جيم وابونيو في لاشين يوتيوب باش يوصل لكم دائما جديد. وحطوا في بالكم بدي ثقيل عليكم خفيف عليا، انتم تطلبوا وانا ندير لكم لي فيديو. تهلاو في رواحكم، سلام.